يمسجن أتغلتي سلام تعنا هذا اللي يزخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا محصر تزينات حيز قريبة لخون مكتتالكم عديمة فلما عمتاو بجت كتما شرنداس لاسة كلتنت بسلسة بيليون بركخون بيت مخريتا كتما تديهم أبالات تا بيت مخري بقدوم تسلي عزلو بجت أبا معلو نكوعلن طلبات زوكلو محبر السبن كمالون سرحتي كتترن كتتلن كتناخر كم زقبات زاريبهم كنتيباتا كتما ايتا قبر مدهن يوهانس كاب كلل بزركب الدقوما 350 مليون بر كاب بيت مازاقاجان كالوت فلفلات اتوتن دما حدا نتو 5 بليون بر بمتكام طلبات محبر السبن كمالا هنصت منقد اسفالت منصاف صروب امنن كالوت مسرت المعاتات نمززام بتقرات كمز سرح بريهم افا غباي بيت مخري كتما شرندا سلاسه ويزرو مازا قبره أب كل تشحن 18 عام تمرت عقبت حبرت السبن كرقاقت زاقولو سرعتي كم زوجانو حبيرن تي بيت مخري أب من محدار مريتن كاداسترن زنبرو أمر رحاب بموراد بخالق بمقيارن مكتل أفا قبائي بمشامن سالساي زمن مبل 4 كل تنسرع قبائي وزازيمو كم سبساب مسارحتنا ملسا بادي أب ورداس قده بسنكي لبدا حمام الشروك ويدما كوليرا هيوت حدو جن كم زحلفة بيت صحفة عنا توردا فليتهم أتحابري كي دسرح مكل غال حمامات ورداس قده أي تزمكي لتادسة حمام كوليرا فلما أب تابع دبيت كشت تسليموي أب مودة تورح حاملة كم سترعين زاقيد بتحمام أستات حدميتن 26 وجنات كم ستتحازو قليسهم استقبر حكمنا وكتتل اتهم حدميتن 12 وجنات دحينو من توصو 11 وجنات اب كتتل حكمنا كلتا سبات ريفر كم استبهالون حدو جنا نموت كم استقالع ايت زمكيل ارديوم زحمام كساب حزي اب 12 طابيات ترايو كم زلون كاب حد عدمه كساب 65 عدمه كلل زركبو ورقنياتات محرشا استوافر وجنات تمزابلتن كالوتن تقالعت يوم يلوم اتي حمام نمكل قالن مقصصارن استمروتات كم زوهابن كاب جبرت سناي تكالات ودبت عن عالم استرخب حجز مناص حسامنا محكم ماي مدحانيتاتن او ار اس يعدل كم زلو ايت زمكيل ابريهم شوعات ماكلات محكم كوليرا كم استطايشان كوين جناز توهابو قلحتا تحت بمخانون اتي حمام بقليلو نمكل قالن نمقصصارن انقفات كوين كم زلو اتوم متحبابري مغلاصوم حبريتان ركبن ورداس جدز لاخو صبصاب أملاخيت الله بمخنيات عالم لخ معلت لبي مرمراتات تعنا بنصاك وهاب مخانو بيرو تعنا تግራይ فليتوم بمتحبار بيرو تعنا تግራይ كومبرهنسيف سبيشالايزد هوسبيتال عيدرن مداركتا اكالاتن مسكرم 24 2018 عام تمرت مرمرات صاطدم مرمرا حمام الشكر مرمرا قومتن كبدتن كمون مرمرا زوريا كبدن ملقاس دمن ككايديوم تي مرمران ملقاس دمن كاب ساعات 3 نغوك 10 دحر ساعات اب الدباباي رومانات كم زسالت تحبيرهم مسكرم 25 2018 عام تمرت دما اب كومبرهنسيف سبيشالايزد ريفرال هوسبيتال عيدر بمخنيات تعلت استفلالي مصنعتن مرمرن بلعلوت سمويان تمرامرت تعاودن قريبو زملكتهم حلفتن سمويان ابالات محبرسبن كم زساتفو زوص مرها قبري ملاخت ابزي مدرخ مرمرن كله زملكتو كساتفن عرسو كفلطن صاوعيت زقربه كوينو مريح قال عالم لخ معلت لبي 2018 عام تمرت دما نعالم ننقرا عالم يغلبلو ولا حنتي هرمت لبي كيتمولقنا زبل مخانو تحبيرون بسنكي جونسايداو كينات هنصتو تقاريصو صنحه فولي كالاي بركي بيت تمرت قالامينو كتما شرارو داغم هنصتو نمجمار مدلوات كمستوغنه ممحدار كتما شرارو فليتوم هنصت بيت تمرت نمقصال ممحدار كتما شرارو 50 مليون بر كدغف محبر لمعات تግራይ دما 84 مليون بر بجت كمدبن بحافشا بالعلي 134 مليون بر مهناص مسكرم 23 2018 عام تمرت سنة سرعات مبسار مجمار هنصت كم استدالو تحبيرهم هنصت تبيت تمرتي اب 33 مئتاو مسبصحه بسنكي جونسايداو كينات كم استقارصن
حزي من محدار كتمان محبر لمعات تجرين بمتحبار هنصتو أب زحصر أوان بمززام ناب سرح نمئتاو كم استعلمه تجليزهم أبتي سرح مجمري سنة سرعات بروجرام فتصام سرح محبر لمعات تجري أيت تسفاي جبر جزابيرن وانا محداري زوا سمين معراب تجري أيت ولدا أبرها جبر صادقن أبسترخب اللو كم زس سالت تجليزهم أب وشت عدن وزان زركب تجراوي حسرة ناوت تمرتين زجات تمهارو كدق في جبا قبل من محدار ندباس أحما جليسهم زيست جلسة نبارنتا أبها جرا أمريكا زخونت جبارت سناي ميرون أمارة بأستات حدميتنا سلسان شوعات شحبر استعدقو ناوت تمرتي نسلستميتن سوسان تمهارو بيت تمرت ماي مشام بحجز أب زبركتة الأوانيوم رأس ممهر بيت تمرت ماي مشام ممهر كنفة جبر مريم ميرون مقصلتا نايتي أبستفلالي عيوتات زجبرتو دقف لمون كلتشحن 473 دفترن 1800 اسكربيتون كمز دلقستن قالوت أسرا تا قدست وجن بمسعب أبس أجم زركب بيت تمرتن محواي دقفات كتناخرو تلابيوم كم وردا كلنا أبيات تمرتب سنك كوينات كمز عنوان نزيئن نابو نمور نمبلاس بدياسبورا ميرون استسرح السرحتي كتناخري قباز والدما حلفي بيت صحفة تمرتي ممهر أماني الولديوم حجز تجبر لهم وجنات بوجنهم بميرونا مارس تجبر لهم الدقف أمسكينهم كاب وصاي أب لعلي روسيا كتباو تصاطي بمقبار يوكرين تكايدو عرس مكل خال نمعباي كلهم سعرتات كم زجبرو مينسترات جوجل شو عتفليتهم نكينات روسيا حجزتي قبل على زخونا كوبانياتات تكالات نقدي ندادن عالم لخ مراخب الروسيان تعرف بموساخ مس روسيا نقداو ركب زلون هاجرات كرحقان توت روسيا مقناسن علامة زجبره كتباو تصاط المقبار أب سم معنات كم استبصحلو منجستي كندا فليتهم روسيا بلعلي يوكرين كابت تكايدو وجه بتوساخي عالم لخ اسم معنات بتدقاقام بمتحاس أب كل الأير أبال هاجرات نيتو تأتم هلا زبره منستر فاينانس كندا تبصح زلو اسم معنات كتباو عقم الروسيا مدخام أبنتاو مقانا بريهم منسترات جوجل شوعات بلعلي روسيا زبصح كتباو صعنتون نيوكرين أب زوها بدقفنا ملكيتهم بقصالنت الناتنا ببو كم زسرحو أب اسم معنات كم زبصحو منجستي كندا أب زوصو مجلسي علاو غيروم جوجل شوعات توسين زلو كتباو صاط بلعلي روسيا ككايدو نزصنحو اقداتات زتن اخر مخانو صبصاب انادلو يزخاخر نصبصاب انادلو توكيسو مسارحتنا قبر እግዚአብሔር ኃይሉ كم زواردو زخبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنايم حصرت زيناتات زيوم نيروم سلت مكتالكم كبرت يابلنا حزينا بمسارحتها داخل تفليت ملسكم سلام